لو بتتمرن وعايز دراعك يبقى مليان عضلات، اول عضله بتيجي في بالك هي البايسبس. بس علشان تكبرها صح يا صديقي لازم تفهمها من جوه، فتعال اقولك على تشريحها وازاي تستهدف كل جزء فيها علشان تطلع بافضل شكل ممكن. اول حاجه يا صديقي هقولك تشريح عضله البايسبس. البايسبس يا صديقي الفورمه هي عضله بتتكون من رأسين رئيسيين، الرأس الطويله او اللونج هيد والرأس القصيره او الشورت هيد. الرأس الطويله بيكون ده الجزء الخارجي من الدراع، هو اللي بيبقى مسؤول عن شكل البايسبس اللي ظاهره كده من بره لما تيجي تشد عضلاتك. بينما الرأس القصير او الشورت هيد وده بيبقى ناحية الجنب الداخلي للدراع وبيساهم في حجم الدراع بشكل كبير جدا يا صديقي. غير كده في عضلة تانية مهمة جدا اسمها البركياليز، دي بتكون تحت البايسبس وبين البايسبس والترايسبس، ولما تكبر كده يا صديقي بتزق عضلة البايسبس لفوق وتخلي شكلها أضخم. أنا عارف إن المصطلحات ممكن تكون كتير عليك أو غريبة شوية، بس أنا هكون معاك خطوة بخطوة ومش هسيبك تتوه. فعشان كده لو حسيت بأي حاجة مش مفهومة اسألني في الكومنتس وهرد عليك بنفسي. طيب ايه هي وظيفة البايسبس؟ ركز معايا يا صديقي لان هكلمك بكل سهولة. وظيفة البايسبس يا صديقي الأساسية هي انها تتني الدراع من عند الكوع، وهي برضو اللي بتلف كف ايدك لفوق. حاول تجربها معايا وانا بكلمك دلوقتي، وده يا صديقي اللي بنسميه سبنيشن. علشان كده كل الحركات اللي بتخلي كفك يلف لفوق وانت بترفع اي وزن بتكون عضلة البايسبس فعالة فيه. ما تخليش الكلام ده يخضك يا صديقي وركز في المعلومة وبسطها لنفسك. لما كف ايدك يبص لفوق وانت بترفع كده انت شغال صح، وصدقني اللي بياخد المعلومة الصغيرة دي ويطبقها فعلا بيلاقي اختلاف كبير جدا في البايسبس عنده. طيب خلينا نعرف ازاي نمرن عضلة البايسبس، لان معظم الناس بتقول على تمارين وبتكون التمارين دي مش فعالة. بس خلينا اقولك على شوية تمارين لو عملتها هتلاقي البايسبس عندك بتضرب نار. تمرين زي الباربل كيرل وده بيستهدف الراس الطويله او اللونج هيد، وتمرين زي البريتشر كيرل ودي بتركز على الشورت هيد او الراس القصيره. انما تمرين الهامر كيرل ده بقى بيشغل عضله البركياليز. مفيش داعي يا صديقي لوزن تقيل جدا يبوظ التكنيك بتاعك، خليك مركز اكتر على انك تكون مسيطر على الوزن بتاعك وانت طالع وانت نازل، وجرب تمشي بهاي انتنستي لو فوليوم. وده اللي انا بقوله للعملاء عندي دايما وبيلاقوا نتائج خرافيه. ودي معناها ان بعلي شده التمرين بتاعتي وبقلل الفوليوم بتاع تمريني. معنى كده وليكن مثلا انا هلعب بريتشر كيرل وبشيل وزن 15 كيلو وحاسس ان انا بجيب 12 عده مثلا، لا انا هلعب بال20 كيلو وهشيل الوزن بتاعي ده واكون مركز على التكنيك، وفي نفس الوقت مثلا اوصل ل8 عدات واكون وصلت للفشل العضلي او الفيلير. وخليك ذكي يا صديقي وخلي في حاجه اسمها الماسل مايند كونكشن. انا عارف يا صديقي انك ممكن تكون بتحاول من فتره كبيره ولسه مش شايف نتائج ترضيك، بس ما تقلقش يا صديقي، الجسم محتاج وقت وذكاء، ومجرد انك بتسمعني دلوقتي وبتتعلم فانت ماشي في الطريق الصح، وانا هنا يا صديقي علشان اساعدك على ده. وخليني اقولك في السريع على الغلطات اللي ممكن تضيع مجهودك حرفيا. انك بتستخدم وزن تقيل والزياده عن قدرتك ده ممكن يعمل لك اصابه تقعدك شهور في البيت. انك بتتجاهل الراحه ونومك مش مظبوط، واوعى تتمرن باي كل يوم بدون ما جسمك يتعافى. كلنا بنغلط يا صديقي وانا اول واحد غلطت في بدايتي، بس اللي هيفرقك فعلا انك ابتديت تاخد بالك، ودي اول خطوه للتغيير. محدش فينا بيتولد عارف كل حاجه، بس كل واحد فينا يقدر يتعلم ويطور من نفسه. وده كان شرح عضلة البايسبس يا صديقي بطريقة علمية، وبما ان العلم اساس اللعبة دي فانت والله فايتك كتير لو مش عامل لي فولو. وعملت لك جدول تمرين لتمرين الباي هسيبهولك في الوصف او في الكومنتس.